ما هي طرق الربح من تطبيق بيجو لايف؟ وهل أنصحكم بمتابعة العمل على هذا التطبيق أم لا؟ بفيديو اليوم راح نجاوب على هاي الأسئلة. تابع معنا المقطع للأخير، ادعمنا ب like واشترك بالقناة إذا كنت جديد، ويلا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم شباب؟ رجعت لكم فيديو جديد. الفيديو اليوم راح نحكي عن طرق الربح من تطبيق بيجو لايف. طبعا الطريقة الأولى للربح من تطبيق بيجو لايف هي طريقة البث المباشر. هذا البث راح تحصل على هدايا، وهاي الهدايا راح تتحول. الطريقة الثانية انك تدعي ناس لتنضم لهذا التطبيق، ومن خلال هاي الدعوات راح تحصل على ارباح كمان، بس ارباح. السؤال، هل بيجو لايف افضل ام يوجد تطبيق افضل منه؟ بالتاكيد في تطبيق افضل من تطبيق بيجو لايف، هلا راح نحكي عنه بالسؤال الثالث. هل يوجد تطبيق افضل من تطبيق بيجو لايف؟ نعم، في تطبيق افضل من تطبيق بيجو لايف، وفيك تشتغل عليه بسهولة جدا بدون اي تعقيد واي مشاكل بتواجهك. عن التطبيق هو تطبيق تيك توك، ما عليك غير تنشر مقاطع فيديو لبين ما توصل لل1000 متابع. طبعا النشر مو بشكل يومي، ايمت ما بدك. اذا حابب توصل لاكبر عدد من المتابعين على تطبيق تيك توك فيك تنشر محتوى حصري لك. اما اذا نشرت محتوى عادي مثل اغاني او حالات واتساب او قصص من فيسبوك، يعني راح تكون نسبة ارتفاعك بسيطة. رح نحكي انه من خلال فيديو او فيديوهين راح تحقق فقط 20 او 30 متابع باليوم. وبعد ما وصلت لل1000 متابع راح يصير فيك تطلع live على تطبيق تيك توك. طبعا تطبيق تيك توك من اوائل التطبيقات لتحقيق الربح عن طريق الناس. هلا راح تحكي لي ما فيني اطلع على ال live عن طريق تيك توك. طبعا شغله بسيطه، فيك تحط صوره مصغره بالشاشه، فيك تحكي مع الناس بشكل طبيعي وصورتك ما ظاهره بال live. ولهون بنكون وصلنا لنهايه الفيديو. اذا عجبك الفيديو ادعمنا ب like واشترك بالقناه اذا كنت جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.